السلام عليكم يا أحلى متابعين. بنبدأ كلامنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة وتم التسليم. وما تنسوش دعمنا باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا إشعار بكل جديد بنعمله. النهاردة رجعنا لكم بمغامرة جديدة لميرلين علشان نعرف مع بعض مصير مورجانا والمفاجآت اللي وراها، وكمان ازاي أرثر اتحول على مدار الأيام من مجرد أمير مدلل لشخص متواضع وعادل وبقى أعظم ملك في التاريخ بفضل ميرلين وحكمته. بعد اللي حصل الأيام اللي فاتت واختفاء مورجانا، كان الملك أوسر مش قادر يتقبل فكرة إنها ممكن تكون ماتت أو حصل لها حاجة، لدرجة إنه بيبعت أرثر في بعثة للبحث عنها في شرق المملكة وبيقول له يوصل لغربها بحثا عنها. واستمرت الرحلة دي لسنة بحالها، لغاية ما في يوم أرثر والجنود اللي معاه بيتتبعوا أثر لمجموعة من قطاع الطرق وبيروح وراهم الغابة، وهناك بيتفاجئوا بمعسكر فاضي ما كانش فيه ولا واحد. وبعد ما اطمنوا انهم في امان بيتفاجئوا بمجموعة كبيرة من قطاع الطرق واللصوص بيهاجموهم من كل اتجاه. وفي الوقت اللي أرثر وجنوده بيتقاتلوا مع المعتدين، كان ميرلين بيحاول انه يتصدى اللي بيهاجموا مع انه ما كانش عارف يدافع عن نفسه باستخدام السيف. واول ما الراجل بيهجم عليه، ميرلين بيتحكم بسحره في سيف الراجل ويحوله المغناطيس بيجذب كل الاسلحه والمعادن اللي حواليه ويفقدوا توازنه لغايه ما بيقع. بس واحد تاني بيهاجمه. لما ميرلين بيتحامى في شجره، الراجل بيضربه بالسيف، واول ما الضربه بتيجي في الشجره، ميرلين بيكمل على الشجره بسحره وبيوقعها فوق الراجل يقتله. ساعتها كان في واحد بيهجم على أرثر من ظهره، وكان خلاص هيقتله لأن أرثر ما كانش شايفه، بس من حسن حظه إن ميرلين كان بيحميه، وفي لحظة بيتحكم في رمحه على الأرض ويرميه على الراجل يقتله في آخر ثانية قبل ما يضرب أرثر بالسيف. أرثر ما كانش عارف مين اللي رمى الرمح وأنقذ حياته، بس ساعتها بيلاقي ميرلين واقع على الأرض ورا الشجرة، فبيفتكره مستخبي من القتال، فبيتهم إنه ملوش لازمة وهو مش عارف أصلا إن ميرلين هو اللي بينقذه في كل مرة. المهم ان ارثر وجنوده بيتغلبوا على عصابة اللصوص دول، وفجأة بيلاقوا مرجانة جاية عليهم هربانة من حد وهي متبهدلة ولا اللي بقالها ايام في الغابة. ولما بيرجعوا القلعة، كان الملك فرحان جدا انها رجعت بسلام. اما ميرلين ما كانش مرتاح ولا مطمن لرجوعها، وكل اللي كان قلقان منه دلوقتي انها تقول انه سممها قبل كده وكان عاوز يقتلها، لان الملك لو عرف حاجة زي كده استحالة هيصدقه ويكدبها وهيعدمه فورا. لما ميرلين بيروح اوضتها يشوف ارثر عاوزه ليه، بتقول له بعد ما ارثر بيخرج انها عارفه انه حاول يسممها وانها متفهمه ده، وانه كان بيحاول يحمي اصدقائه وبيطلب السحر انه كان بيحاول يحمي اصدقائه ويبطل السحر اللي كان عليها. وعشان تكسب ثقته بتطلب منه انه يسامحها علشان كانت ساذجه وبتدافع عن السحر ووقفت ضد اسر، لان في الايام اللي فاتت عرفت قد ايه ان السحر خطر حقيقي، وميرلين بقلبه الطيب بيصدقها. مورجانا بعد ما بتتحسن شوية بتروح للملك على القاعة بسرعة، وأول ما بيشوفها جاية عليه مش بيقدر يمسك دموعه من الفرحة، وهي بتمسح له دموعه بمنديل معاها وبتعتذر له عن أخطائها السابقة وإنها ما كانتش واثقة في قراراته. وبنتأكد إن مورجانا اتغيرت وبقت شريرة لما بنشوفها وهي خارجة من عند الملك ومعاها المنديل اللي فيه دموعه وبتضحك ضحكة شريرة. وفي نص الليل بتروح الغابة المظلمة تقابل مور غوز أختها وتديلها المنديل اللي فيه دموعه. وساعتها مور غوز بتحط المنديل في سائل اسود ومعاه نبتة سحرية بتسبب الهلاوس والتهيؤات، وتعيش الشخص المسحور بيها أكتر في الكوابيس والمخاوف اللي في عقله. كانت خطتهم إنهم يسحروا الملك ويخلوه يفقد عقله لغاية ما مملكته تضعف وتنهار. ولما مرجانة بترجع القصر وتحط النبتة السحرية تحت سرير الملك علشان سحرها يشتغل عليه، وتاني يوم كان الملك عامل احتفال علشان مرجانة رجعت بخير، وكان متأثر جدا لأنه باين عليه بيحبها أكتر من مجرد إنها بنت صديقه. ففي سر ورا الحكاية وإصراره على البحث عنها لأكتر من سنة وحبه الغريب ليها. المهم إن في وسط الاحتفال بيسيب المكان ويخرج بره، وساعتها بيتفاجئ بواحدة بتخرج من البير. المشكلة إن دي ما كانتش أي واحدة، دي زوجته اللي ماتت في ولادة أرثر من 20 سنة. وساعتها من هول الصدمة المرعبة اللي تعرض لها بيقع على الأرض يبكي زي الأطفال، والجنود بيجروا عليه دخلوه أوضته. وكانت مرجانة موجودة عاملة نفسها إنها خايفة عليه، بس أول ما الكل بيخرجوا بترمي إيده من إيدها، وكانت شمتانة فيه جدا وفرحانة إنه بيتعذب وبيفقد عقله. وبالليل بتروح تقابل مرغوز تاني في الغابة المظلمة برضه، بتجيب منها نبتة سحرية جديدة علشان يفضل المفعول شغال بقوة. بس وهي راجعة القلعة، واحد من الحراس بيشوفها وبيشوف النبتة اللي هي مخبياها معاه، لأنها كانت بتنقط على الأرض، ولما بتحس إنه يكشفها بتقتله وبترميه من على السور. وبتدخل بسرعة على أوضتها وتخبي النبتة قبل ما جوين تشوفها معاها. وتاني يوم كانت مرغوز راحت تقابل الملك سنيرد علشان تتفق معاه على أوسر، بما إن كل حلم حياته إنه يقضي عليه ويسرق ثروات كاميلود، فما كانتش هتلاقي حليف أحسن من كده. وسنيرد ما كانش موافق على خطة مرغوز في الأول، لغاية ما بتقوله إن ليها حليف قوي داخل القصر الملكي هيساعدهم على تدمير القصر من الداخل. فعلا كان عندها حق، لأن مورجانا كانت حاضرة مع الملك كل اجتماعاته مع الجيش والمستشارين، وبتعرف كل صغيرة وكبيرة في المملكة وكل تحركات الجيش وبتبلغ بيها مرغوز. وفي الوقت اللي كان أرثر بيبلغ أبوه الملك بتحركات سنيرد على الحدود، الملك ما كانش مركز وبيشوف شبح ولد صغير كان غرقان في المية واقف قصاده. فالملك بيصرخ في الشبح وبيقول له يبعد عنه،
وده كان قدام عدد كبير من قادة الجيش والمستشارين. وبعد شوية كان الحراس لقيوا الجندي اللي مورجانا طعنته امبارح وهي راجعة، ومن سوء حظها انه كان لسه عايش، فبياخدوه على عيادة جايوس وبيبدأ يعالجه. بس مورجانا لما بتتفاجئ انه لسه عايش كانت متوترة وخايفة يكون كشف حقيقتها، فبتروح العيادة وجايوس مش موجود، لا هو ولا ميرلين، وبتسمم الجندي، وعلى ما بيرجعوا بيلاقوه مات. بالليل لما ميرلين كان في غرفة الملك بيحرسه وبيطمن عليه، بيلاحظ النقط المتساقطة على الأرض تحت السرير من النبتة السحرية، وعلى ما بيجي يشوف ايه ده بيتفاجئ بمورجانا داخلة الأوضة، فبيستخبى بسرعة تحت سرير الملك. وساعتها بيشوف النبتة السحرية ومورجانا بتاخدها وبتمشي بسرعة قبل ما حد يشوفها، وما كانتش تعرف ان ميرلين عرف الحقيقة. وقتها ميرلين بيروح وراها يراقبها لغاية ما بتوصل الغابة وبتستنى مورغوز، وأول ما بيشوف مورغوز بيتفاجئ، وبتطلع إن مورجانا عارفة بوجوده وإنه ماشي وراها من ساعتها. ولما بيحاول إنه يهرب مش بيعرف، ومورغوز بتطارده في الغابة، ورجالتها بيقدروا يقبضوا عليه وبتكتفه بسلسلة سحرية وبتسيبه في الغابة في المكان بتاع العقارب الضخمة اللي كانوا هاجموا مورجانا زمان. لما مش بيرضى يقول لها هو ليه بيعمل كده وعاوز يبوظ خطتهم مع إنه مجرد خادم. وعلى ما بيطلع النهار كان ميرلين لوحده في وكر العقارب ومش بيعرف يحرر نفسه من السلسلة، وكل ما بيقول تعويذة سحرية علشان يفكها كانت بتضيق عليه أكتر. وفي القلعة محدش كان عارف هو راح فين واختفى فجأة كده ليه، وكان عاملة إنها بتفاجأ من الظاهر وبتمثل دور البريئة. ولما العقارب بيبدأوا يهاجموه ميرلين بيقول كام تعويذة، بس كل تعويذة كان بيقولها كانت بتيجي بالعكس، وبدل ما السلسلة تتفك من عليه كانت بتضيق أكتر وأكتر. وفي لحظة عقرب ضخم بيهجم على ميرلين وبيتدغى وبيتسمم، ساعتها بيلاقي نفسه ميت لا محالة ومفيش حد بيساعده. هنا بيتكلم بلغة التنين وبينادي على كالغيهارة وبيخليه يجي يساعده، وفعلا ما فيش دقيقتين وكان كالغيهارة التنين وصل ونفخ نار على عقارب وبعدهم عن ميرلين وشاله وطار بيه. في الوقت ده كان الملك في حالة سيئة وكان قرب يتجنن، وطول الوقت نايم في سريره ومش بيتجاوب مع حد خالص. ودي كانت فرصة سينيرد انه يهجم بجيشه الجرار على قلعة كاميلوت، لان ده اليوم اللي كان بيستنى ان الملك يكون ضعيف ودفاعات المملكة ضعفت هي كمان. ولما بنرجع لميرلين كان التنين اخده للكهف بتاعه في جبل عالي وسحره علشان يعالج تسممه بسم العقرب. وبالليل كانت مورجانا بتتسحب وبتشتت انتباه الحراس علشان تبعدهم عن المدخل، وبتروح اوضه الملك وبتسيطر عليه بالنبته السحريه. وميرلين لما بيفوق اخيرا بيعتذر للتنين علشان ما صدقهوش قبل كده فيما يخص مورجانا، والتنين بيقبل اعتذاره وبيقول له ان اللي عمله ده فيه شجاعه عظيمه، وان ثقته بالناس اللي حواليه سلاح ذو حدين لانه لا يعلم نواياهم الحقيقيه. ودي كانت نقطه ضعف ميرلين، انه بيميل لانه يشوف الخير في الناس، وكمان دلوقتي مصير مورجانا بقى مربوط بمصيره لانها الظلام لنوره. وبعدها ميرلين بيطلب من التنين انه يرجعه كاميلوت علشان ينقذ ما يمكن انقاذه، وفعلا التنين بياخده على ظهره وبيطير بيه لغايه ما بيرجع كاميلوت. واول حاجه ميرلين بيعملها انه بيروح يصحي جايس ويقول له على اللي بيحصل واللي مورجانا عملته. الاتنين بيروحوا على غرفه الملك ويلاقوه قاعد في ركن لوحده بيبكي ومرعوب من كتر الاشباح اللي بيشوفها والناس اللي قتلهم وبيظهروا له دلوقتي. ساعتها ميرلين بياخد النبته السحريه من تحت سريره ويرميها في النار فسحرها بيتعطل. والفجر كان جيش سنيرد في الطريق لكاميلوت، والسير ليون قائد الجيش كان في مهمة استكشافية على الحدود، وأول ما بيشوف الجيش في الطريق بيرجع بسرعة على كاميلوت علشان يحذرهم. والصبح مورجانا بتتصدم لما بتشوف ميرلين ماشي مع أرثر في الشارع، فبتروح على طول على أوضة الملك تطمن إن النبتة السحرية مكانها، بس مش بتلاقيها. ساعتها بتستخبى في جنب، وأول ما بتلاقيه معدي في القلعة بتشده من إيده وتهدده إنه لو قال أي حرف هتقول للملك إنه كان سممها وتخليه يعدمه وقتيا. وفي الوقت الحرج ده أرثر بيأمر إنهم يعلنوا حالة الحصار في القلعة، إن كل اللي عاوز يجي يتحمى جوه القلعة مرحب بيه، أهم حاجة إنهم يحافظوا على القلعة وجيش سنارد ما يسيطروش عليها. وليلتها بالليل مورجانا بتروح تقابل مورغوس في الغابة وتعرفها إن ميرلين لسه عايش، ومن حسن حظه إن سره لسه ما اتكشفش لغاية دلوقتي ولا في حد يعرف إنه مراوي التنانين وإن التنين السحر بيساعده أو أي حاجة تانية. المهم إن مورغوس بتتفق مع مورجانا على الجزء بتاعها من الخطة وبتديها صولجان سحري من شجرة المباركين في الجزيرة السحرية، وبتقول لها تستخدمه في الوقت المناسب. وفي اليومين دول كان الوضع صعب في القلعة وكل الناس بتيجي تتحامى في الحصن. ولما جه سنارد كان وصل اخيرا بيحاصروا القلعه، وارثر بيروح يشجع جنود انهم لازم يدافعوا عن الحصن مهما حصل، واللي شجع ارثر على الثقه بنفسه في الوقت ده كان ميرلين. ولما جه سنارد بيهجموا على القلعه كان الملك فاق اخيرا ورجع لوعيه ولبس الدرع بتاعه ونزل الساحه يحارب مع جنوده ويدافع عن مملكته. المشكله ان جنود سنيرد كانوا كتير جدا، وجنود كاميلوت ما كانوش قادرين في الاول انهم يتصدوا ليهم بشكل كامل. ومورجانا بتستغل الفرصه وتروح اوضتها تاخد الصولجان علشان تنفذ خطتها، ولان ميرلين كان موصي جايس انه يخليها تحت عينيه. جايس بيراقبها وبيروح يشوفها اختفت فين، بس هي كانت استخبت في اوضتها. وبعدها بتاخد الصولجان وتنزل المقبره اللي تحت القلعه، واول ما بتضرب الارض بالصولجان بيصحى جيش الاموات واللي كان عباره عن هياكل عظميه، وبيبداوا في الهجوم من جوه القلعه. وميرلين كان حس بسحر الصولجان اول ما مورجانا ضربت بيه الارض، وبيروح المقبره تحت القلعه علشان يحاول يوقفها. ولما مش بيعرف يقنعها انها ترجع لطريق الخير تاني ما كانش قدامه غير انه يتقاتل معاها من غير ما يعرفها انه بيتمتع بالسحر هو كمان.
في الوقت اللي الجيش فوق مع أرثر بيحاربوا على جبهتين، جيش سنارد وجيش الأموات. وميرلين بقى وهو بيتقاتل مع مورجانا بيستخبى منها ورا صخرة وبيستغل الفرصة وبيتحكم في الصخور اللي في سقف الكهف وبيوقعها عليها فبيغمى عليها وهو بيكسر الصولجان. وفي اللحظة اللي الصولجان بيتكسر فيها كل الهياكل العظمية من جيش الأموات بيقعوا على الأرض بلا حركة وبيرجعوا أموات تاني. ساعتها جيش كاميلوت بيستعيدوا الثقة وبيحاربوا جنود سنيرد بقوة لغاية ما بيجبروهم على الانسحاب. وسنيرد بيتخانق مع مورغوز وبينسحب بجيشه علشان أخلف بالاتفاق والخطة باظت. تاني يوم الملك بيشكر مورجانا على إنها هي اللي دخلت الكهف ودمرت الصولجان السحري، مش عارف إنها هي الخاين اللي بينهم والسبب في كل ده. وطبعا ميرلين كان مصدوم بس ما بيقدرش يقول أي حاجة. وبعدها بكام يوم كان ميرلين رايح المكتبة يجيب كتاب قديم لجايوس عن الحيوانات الأسطورية، وأمين المكتبة ما كانش عارف مكان الكتاب ده لأنه ما شافوش من زمان جدا، فبيقول لميرلين على القسم اللي ممكن يكون فيه عشان يروح يدور عليه بنفسه. ساعتها ميرلين بيدخل يدور على الأرفف لغاية ما بيشوف الكتاب اللي هو عاوزه على رف عالي، ولما بيحاول يطلع على الرف علشان يجيبه بيدوس على مفتاح سحري بيخلي الحيطة اللي عليها الأرفف دي كلها تلف بيه سرداب سري مليان بالكتب عن الكائنات الأسطورية والسحر. وميرلين كان مستغرب المكان وبيمشي يدور فيه، وبالصدفة بيخبط في صندوق على الأرض فبيلاقي حد بيتكلم جواه. ولما بيفتح الصندوق بيتفاجئ لما بيلاقي طالع منه جوبلين، كائن سحري زي العفاريت كده. كان مسجون في الصندوق ده بقاله 50 سنة وأكتر، وما صدق إنه اتحرر أخيرا وبدأ يدمر في المكان ويكسر في كل حاجة حواليه، لأن كائنات الجوبلين السحرية بتميل للفوضى والدمار. ولما ميرلين بيحاول يمسكه ويكتفه كان الجوبلين اتحول ليرقة مضيئة وبيطير في المكان لغاية ما بيخرج من فتحة في الباب وبيوقع كل الكتب اللي كانت في الأرفف العليا ومن ضمنهم الكتاب اللي كان ميرلين بيدور عليه أصلا. وبيهرب من المكتبة ويروح أوضة أرثر يبهدلها ويجيب عليها ويعطيها. وأرثر لما بيدخل ويلاقي الأوضة بالمنظر ده بيتخانق مع ميرلين وبيطلب منه إنه يرتبها في أسرع وقت. والجوبلين بيروح بعدها على أوضة مورجانا ويدور في المجوهرات بتاعتها لغاية ما بيسرق اسوره من بتوعها. ولما ميرلين بيرجع لجايس ويقول له على مواصفات الكائن الغريب ده، جايس بيدور في كتب الكائنات الأسطورية لغاية ما بيلاقيه. المشكلة إن الجوبلين ده كائن مشاغب وخطير جدا، ناهيك بقى إنه كان محبوس سنين طويلة. بنعرف إن أكتر حاجة الكائن ده بيحبها وبيسعى ليها هي الذهب، علشان كده كان بيدور في أوضة أرثر ومورجانا. وقبل ما يفكروا هيعرفوا يمسكوه ازاي، أرثر بيجي يستدعي جايوس علشان الملك عاوزه، وبنتفاجئ إن الملك بقى أصلع بسبب سحر عمله عليه الجوبلين. فميرلين بالاتفاق مع جايوس بيروح يسرق صندوق الذهب بتاع أرثر من أوضته وبيروح يعمل فخ للجوبلين وبيقودوا لأوضة جايوس. وكانوا مأمنين المكان كويس وقافلين كل الفتحات اللي في الباب والشبابيك. وأول ما الجوبلين بيبلع الطعم ويشوف العملات الذهبية على الأرض بيمشي وراها لغاية ما بيدخل الأوضة اللي فيها الفخ. ساعتها ميرلين بيقفل الباب بسرعة وبيبدأوا يحاولوا إنهم يسيطروا عليه ويمسكوه بس مش بيعرفوا. ولما بيتحول الجوبلين ليرقة مضيئة بيدخل بقه جايوس وبيندمج معاه من غير ما ميرلين ياخد باله، وبيفتكر إنه هرب بره الأوضة. بس جايوس بيبدأ يتصرف بطريقة غريبة وبيسعى لإنه يعمل أي حاجة فيها ذهب، وبيروح المطعم يسهر ويتقاتل مع المحاربين الأقوياء ويتغلب عليهم كلهم ويكسب كل الرهانات. وتاني يوم الصبح مورجانا بتيجي لجايوس علشان تاخد منه جرعة تخليها تعرف تنام، لأن في حد سرق الأسورة اللي بتخليها تعرف تنام. وهو أول ما بيحس بيها داخلة بيقفل صندوق الذهب اللي كان فيه الأسورة بتاعتها، وساعتها بيقول لها إنه عارف حقيقتها وإن قلبها بارد زي الحجر وكله ظلام وشر وكراهية، وإنها بتمثل دور الابنة المحبوبة مع إنها كارهة الأسر من غير حدود، وإنها تكون السبب في موت أسر وخراب كاميلوت. ومورجانا لما بتسمع منه كل ده بتتوتر وما كانتش عارفه تجمع كلمتين على بعض وبتاخد منه الدواء وبتمشي بسرعه. وبعدها جايوس بيروح لناس كتيره في المدينه ويعالجهم مقابل الفلوس، بعد ما بيقنعهم انهم مصابين بمرض خطير ولو ما اخدوش العلاج اللي معاه هيموتوا. فالكل بيخافوا وبيدفعوا كل الفلوس اللي معاهم علشان يعالجهم حتى الملك. ولما ميرلين كان راجع العياده بالصدفه بيكتشف ان جايوس جواه الجوبلين، وما كانش عارف ازاي يتصرف معاه دلوقتي لان اي حاجه يعملها تاذي جايوس. وعشان الجوبلين يخلص من ميرلين بيروح المكتبة ويدخل السرداب السري وياخد كتاب من بتوع السحر ويروح للملك ويتهم ميرلين انه ساحر وهو اللي سحر كل اللي في المدينة اليومين اللي فاتوا. والملك بيصدقه وبيخلي أرثر يقبض على ميرلين اللي بيقول للملك الحقيقة بس محدش بيصدقه، الكل بيؤمر بإعدامه الصبح. وبيظهر على جايوس أسلوب العنيف والعدواني في اليومين دول، وبقى بيهين ويتنمر على أي حد حتى السيد ليون وبيسممه علشان يصيبه بمرض. وبالليل ميرلين بيهرب من السجن وبيروح يستخبى عند جوين ويطلب منها تساعده علشان ينقذوا جايوس من سيطرة الجوبلين عليه. وكانت الطريقة الوحيدة اللي هتجبر الجوبلين انه يخرج من جسم جايوس وان جايوس يموت. في الوقت اللي كان أرثر اكتشف فعلا انه جايوس مسحور ومش في حالته الطبيعية لما بيلاقيه مش مهتم بإعدام ميرلين، بل بيسعى كده كمان مع انه اكتر واحد بيحبه وبيحميه. وقبل ما أرثر يعمل اي حاجة كان جايوس ضربه بفاظ على راسه ووقعه مغمى عليه. ولما جوين كانت رايحة لأرثر علشان تقول له حقيقة اللي بيحصل ويتعاونوا سوا علشان ينقذوا جايوس، بتتفاجئ بيه في اوضته قاعد على الارض ومسحور، والجوبلين حوله لنص حمار كان كل ما يجي يتكلم ينهى. وبعدها بيبدأ ميرلين في تنفيذ خطته بانه بيحط سم قوي على العملات الذهبية، لان الجوبلين بيخلي جايوس يدوقها كل شوية.
ولما جايس بيجي يدوق الذهب والسم بيدخل جسمه، ميرلين بيظهر وبيجبر الجوبلين انه يخرج من جسم جايس. ساعتها بيطارده في الاوضه لغايه ما الجوبلين بيدخل بقه وكان هيسيطر عليه هو كمان، بس ميرلين كان محضر الصندوق اللي كان الجوبلين محبوس فيه قبل كده ويخرجه من بقه ويحبسه في الصندوق. ساعتها بقى كان لازم يدوا لجايس الترياق بسرعه والا هيموت بجد، بس الادويه كانت كلها وقعت واتلخبطت، وفين وفين على ما ميرلين عرف يلاقيه، وما كانش واثق برضه ان الترياق المظبوط بس بيديهوله على اي حال. ومن حسن الحظ ان جايس بيفوق. بيروحوا للملك بعدها وبيكشفوا له اللي حصل، والملك بيأمر انهم يحبسوا الصندوق اللي جواه الجوبلين ده في مكان محصن ممنوع اي حد يعرف يوصل له تاني. بعدها بكام يوم كان ارثر وبيرلين في رحله صيد وبيعدوا على قريه قريبه علشان يرتاحوا شويه في المطعم. ارثر بيأكد على بيرلين انه ما يتصرفش معاه على انه الامير، لانه ما كانش عايز حد يعرف حقيقته. بس بعد شويه هما في المطعم بيدخل واحد ضخم وشكله مجرم وبيهجم على صاحبه المطعم لما مش بتديله كل الفلوس اللي معاها. ساعتها ارثر مش بيوقف يتفرج على اللي بيحصل وبيقوم يدافع عنها، فبتقوم خناقه بينه وبين الراجل ده ومجموعه من العصابه بتاعته. ولان بيرلين وارثر كانوا لوحدهم وممكن يتضربوا النهارده، بيتدخل واحد من الموجودين ويدافع عنهم وبيتقاتل مع العصابه. كان اسمه كوين وكان قوي جدا وبينقذ حياه ارثر لما واحد من العصابه كان بيهجم عليه وفي ايده خنجر وكان هيقتله، بس كوين بيبعده وبتصف في رجله وبينزف دم كتير. فميرلين وارثر بياخدوه معاهم على القلعه علشان جايس يعالجه. وقبل ما ارثر يمشي بيكتف الراجل المجرم وبيخلي الناس تحدفه بالخضار البايظ، ويقول لهم ان لو تعرض لاي حد تاني يبعتوا رساله بس الكاميلوت والجيش هيجي يحل الموضوع. تاني يوم كان كوين فاق اخيرا بعد ما جايس عالجه واتحسن شويه، وبيرفض انه يروح يقابل الملك اللي كان عاوز يشكره ويديله مكافاه علشان انقذ حياه الامير. وفي الوقت ده كان كل شويه مجموعه من الفرسان بيوصلوا القلعه علشان يشاركوا في النزال، ودي منافسه بين الفرسان بيضربوا بعض بكل الاسلحه علشان يوقعوا منافسهم من على حصانه، واللي بيفضل للاخر هو الفائز. بيرلين ما كانش مستوعب ليه العنف وايه لازمته المسابقه دي. في الوقت ده كان الراجل اللي ارثر ضربه في المطعم راح لساحر عجوز وخلاه يسحر له جوهرتين، اللي يلبس واحده منهم بعد ما يحط عليها نقطه دم الشخص اللي هو عاوزه يتحول وياخد شكله تمام. وبعد ما بياخدوا الجوهرتين بيقتلوا الساحر العجوز وبيستعدوا علشان يروحوا كاميلوت وينتقموا من ارثر. وهما ماشيين في الغابة رايحين لكاميلوت بيشوفوا اتنين من الفرسان اللي كانوا مخيمين بيرتاحوا علشان يوصلوا كاميلوت يشاركوا في النزال، فالاتنين المجرمين بيقتلوا الاتنين الفرسان اوزولد وايثان وبيحطوا دمهم على الجوهرتين، واول ما بيلبسوهم شكلهم بيتغير وبياخدوا هيئة الفرسان. ولما بيوصلوا كاميلوت ارثر بيرحب بيهم وبيخلي بيرلين يساعدهم في اي حاجة يطلبوها، ومن اولها بيبداوا يضايقوه ويخلوه ينقل صندوق تقيل جدا لاوضتهم، وبعد ما بيحيروه شوية بيخلوه يرفعه على الدولاب. واول ما ميرلين بيرفعه اخيرا بعد معاناة، اوزولد بيقطع القفل اللي كان في الصندوق، كل اللي في الصندوق بيقع على ميرلين ويضطر ينزل الصندوق تاني علشان يرتب اللي كان فيه. ولما كان ارثر بيتدرب في الساحه، اوزولد بياخد سيف ويتحارب معاه وكان عاوز يتغلب عليه ويصيبه علشان يكون التغلب عليه في النزال سهل. ساعتها ارثر بيستغرب ان اوزولد بيبارزه بايده اليمين مع انه يساري، وارثر هو اللي بيتغلب عليه. بعدها كان ميرلين واخد الدرع بتاع اوزولد وبيدخله الاوضه بتاعته. لما بيشوف السيفين السحريين على الترابيزه، لما بيمسك واحد منهم ما كانش حد ولا حاجه، بس في لحظه اول ما بيلمسوا ايده بتتجرح. وفي اللحظه دي كان اوزولد دخل هو وإيثان وبيطردوا ميرلين. ولما ميرلين بيقول له جايس كوين بيقول ان السيوف دي سحريه وبيعرف انهم بيخططوا لقتل ارثر في النزال علشان محدش يشك فيهم، وكان لازم ان ميرلين يجيب السيف من اوضتهم علشان يكون دليل ضد اوزولد بما انه المفروض من عيله عريقه والملك مش هيصدق اي ادعاءات ضده من غير دليل. ساعتها ميرلين بيدخل اوضتهم علشان ياخد السيف، بس بالصدفه بيلمح الجوهره السحريه اللي اوزولد لابسها، ولما بيقرب منها علشان يتاكد دي ايه لانها كانت بتتوهج، بيشوف الشخص الحقيقي اللي متنكر في هيئه اوزولد. بس فجاه اوزولد بيصحى وبيهاجم ميرلين عاوز يعرف منه ايه اللي جايبه في الوقت ده. كان وقتها كوين حس ان ميرلين في خطر لما اتاخر وبيروح علشان يساعده. ساعتها بيتقاتل مع اوزولد، ولما الحراس بيوقفوا القتال بينهم اوزولد بيتهم كوين انه بيتهجم عليه وبيطلب منه انه يقابل الملك. فعلا الحراس بياخدوهم للملك اللي لما بيعرف اللي حصل بيأمر بإعدام كوين علشان هجم على واحد من الفرسان. وارثر بعد كلام كتير قدر يقنع الملك انه يرجع في قرار الاعدام ده لان كوين شخص صالح وهو اللي انقذ حياته من كام يوم. فالملك بيطرده من كاميلوت وبيديله فرصه للفجر علشان يمشي. تاني يوم كان النزال والملك بيهدي ارثر السيف بتاعه اللي فاز بيه بأول نزال من سنين فاتت. ولما بيبدأ النزال كل الفرسان بيهاجموا بعض كأنهم في حرب، وأوزولد وإيثان بيوقعوهم ويقتلوهم واحد ورا التاني لغاية ما بيبقاش فاضل غيرهم. وارثر ساعتها هما الاتنين بيتكاتروا عليه ويهاجموه من جبهتين، وأوزولد كان هيقتله بس ارثر نيجي منه، وميرلين بيستخدم سحره ويوقع واحد منهم من على الحصان قبل ما كان هيقتل ارثر. شوية واحد من الفرسان اللي كانوا واقعين على الأرض بيقوموا يدافع عن ارثر ويقتلوا أوزولد وإيثان. ساعتها الفارس ده بيكشف عن نفسه وبيطلع انه كوين وخالف امر الملك علشان يحمي ارثر حتى لو كان هيموت علشانه، والملك بيأمر بالقبض عليه وكان ناوي انه يعدمه بتهمة قتل الفرسان. بس جايس بيكشف له الحقيقة وبيوري له الجوهرتين السحريتين اللي كانوا المجرمين بيستخدموهم علشان يغيروا شكلهم. فالملك بيأمر كوين برضه انه يخرج من كاميلوت
هو مش عارف ان واحد من النبلاء اصلا، وان ابوه كان فارس نبيل بيخدم الملك، وكوين ما كانش عاوز حد يعرف غير ميرلين، وبيخرج من كاميلوت فعلا. في مرة كان أرثر في رحلة صيد برضه مع ميرلين لما بيتعرضوا لهجوم من اللصوص وقطاعين الطرق، وعشان الاتنين يهربوا منهم بيروحوا يستخبوا في وادي شهداء الملوك واللي كانوا بيقولوا إنه ملعون، بس ما كانش قدامهم مكان تاني يستخبوا فيه. فجأة سهم بيصيب أرثر في ظهره، فميرلين بيخبيه بسرعة وبيحاول إنه يعالجه بس من غير فايدة، مفيش ولا تعويذة جابت نتيجة معاه. ساعتها بيبكي من الحزن عليه إنه هيموت ومش عارف يعمل له أي حاجة. وفي اللحظة دي بيظهر له راجل عجوز وبيسأله بيبكي ليه، ولما ميرلين بيقول له إنه مش عارف يساعد صاحبه الراجل بيطمنه. بيطلع ان الراجل العجوز ده عارف ان ده اميريس، وبيقول له ان لحظه لقائهم كانت متحدده من زمان. وبعد ما بيعالج ارثر بتعويذه سحريه بياخد ميرلين على المغاره بتاعه البلورات السحريه اللي بينبع منها كل السحر. واول ما ميرلين بيبص في البلورات اللي كانت ماليه المغاره بيشوف جواها لقطات من المستقبل، وبيتوتر وبيخاف وكان عاوز يخرج بسرعه، بس الراجل العجوز بيقول له ان المستقبل بيظهر بس الناس قليله جدا وهو واحد منهم، وعشان كده لازم يستخدم تنبؤات المستقبل دي في الخير. فجاه الراجل بيختفي. اول ما ميرلين بيدخل كمان شويه في المغاره وبيبص في البلورات السحريه، ساعتها بيشوف لمحات اولهم ان مورجانا مش عارفه تسيطر على حصانها، وانها بتستخدم خنجر مميز علشان تقتل بيه الملك. وبعدها ميرلين بيخرج من المغاره وهو مرعوب، وارثر كان فاق اخيرا وبيمشوا من المكان ده وبيرجعوا على القلعه من غير ما ميرلين ينطق بكلمه واحده. وارثر كان مستغرب لان دي مش عادته انه يفضل ساكت طول الطريق كده. ولما بيرجعوا القلعه كان في تجهيزات علشان الاحتفال بعيد ميلاد مورجانا، وميرلين لما بيحكي لجايز بيقول له ان الراجل العجوز اللي شافه ده يبقى التالياسين كان ساحر قديم في الخير وبس، وان البلورات السحريه دي كانت مصدر تنبؤاته للمستقبل. المهم انه بينصح ميرلين انه يتجاهل اللي شافه من تنبؤات في المغاره، لان مش كل اللي شافه يكون حقيقي وهيحصل بجد، وبيقول ان المستقبل مرهون باختياراتنا وقراراتنا اللي بتخلينا نختار يمين او شمال، وتاكد المكتوب وبس. وميرلين بيوافقه، بس تاني يوم بيبدا يشوف لمحات من الرؤيا اللي شافها في المغاره لما كانت مورجانا مش عارفه تسيطر على حصانها، فبيخاف وبيروح لجاز بسرعه وبيقول له يكبر دماغه، وده مجرد حدث بسيط عادي ممكن يحصل في اي يوم. وبالليل في الاحتفال بيشوف الخنجر الهديه اللي جايبه ارثر لمورجانا، ساعتها بيتاكد ان اللي شافه هيبدا يتحقق، فبيروح يستخبى في اوضتها علشان يراقبها ويمنعها من انها تقتل اوسر. ونص الليل فعلا كانت مورجانا لابسه وخارجه من القلعه علشان تقابل مرغوز اللي كانت بعتلها مرايه هديه وكاتبالها عليها رساله سريه تقابلها في الغابه. وميرلين لما بيلاقيها خارجه ومعاها الخنجر بيفتكر انها رايحه تقتل اوسر، فبيروح وراها وبيتحكم في الباب يخليه يتقفل مره واحده في وشها وتقع من على السلم تتصف راسها ويغمى عليها. والصبح ما كانتش مورجانا فاقت لسه، وجايز بيقول انها جالها نزيف في المخ ومفيش قدامها وقت طويل وهتموت. وميرلين طبعا كان في حاله سيئه وحاسس بالندم، بس اللي كان بيهون عليه انه كان بيحاول يمنع شر كبير. ولما بيلاقي الكل متاثرين باصابه مورجانا ومحدش في حاله طبيعيه من شده الحزن بيندم ان عمل فيها كده مع انه ما كانش قاصد. الملك لما بيروح يطمن عليها بيطلب من جايس انه يعالجها باي طريقه، حتى لو كان هيستخدم السحر علشان تفوق، لانها تبقى بنته ومحدش يعرف السر ده ابدا. وميرلين لما بيلاقي الوضع كده من حواليه بيخرج بالليل ويروح يقابل التنين بعيد عن المدينه، فبيقول له اللي حصل، وساعتها التنين بيفرح انه اخيرا خلص من مورجانا والشر اللي كانت هتتسبب فيه. بس ميرلين بيفاجئ التنين لما بيطلب منه انه يساعده في علاجها، فالتنين بيتخانق معاه وبيقول له هو انت ما اتعلمتش اي حاجه؟ كان رافض انه ينقذ مورجانا، بس ميرلين بيفرض عليه سيطرته ويجبره انه يساعده لانه هو سايس التنين اللي ما كانش عاوز يقتلها، اللي كان عاوزه انه يتجنب المستقبل وقتلها الاسر. ولما ميرلين بيقول له انها هي تبقى بنت اوسر على امل ان ده يخليه يغير رايه، بيتفاجئ ان التنين عارف اصلا من زمان انها تبقى بنته. ساعتها ميرلين بيأمر التنين انه يساعده، والتنين بينفذ رغبته وبيحذره من الشر اللي هو هيتسبب فيه بسبب كده، وانه بالشكل ده بيسيء استخدام قواه، وبينفخ في ميرلين من انفاسه السحريه وبيمده بالسحر اللي هيخليه ينقذ مورجانا. ولما ميرلين بيرجع العياده كانت مورجانا لسه غايبه عن الوعي، فبيقرب منها وبيستخدم سحر التنين ويعالجها بيه. والصبح بتفوق والملك بيشكر جايس انه عالج بنته. ولما جايس بيقول لميرلين انه بيتعامل مع قوه اكبر منه، مورجانا بقى لما بتطالب الملك انه يعترف بيها قدام الكل، وكل اللي يعرفه منها بنته مش مجرد ربيبه وضيفه عنده، بيرفض وبيقول لها ان المهم مشاعرهم مش الناس اللي عارفينه. وده بقى بيخلي مورجانا تغضب اكتر وتكره اوسر اكتر من الاول. وبالليل مرغوز بتيجي القلعه وتقتل واحد من الحراس وتدخل تقابل مورجانا علشان قلقت عليها انها ما جاتش تقابلها ليله امبارح. فمورجانا بتقول لها على اللي حصل وانها اكتشفت انها تبقى بنت اوسر لما سمعته وهو بيتكلم مع جايس وهي تعبانه. ومرغوز لما بتعرف الخبر ده بتفرح جدا لان هيخدم خطتهم. ولما الجرس بيضرب وجايس بيعاين جثه الحارس، ميرلين بيتصدم لان المشهد ده شافه في الرؤيا قبل كده، يعني هو ما غيرش المستقبل ولا حاجه بل انه اتسبب فيه. يعني لو كان ساب مورجانا تخرج من القلعه ليله امبارح ما كانتش هتتعب وتعرف انها بنت الملك وتحاول تقتله علشان تاخد مكانه على العرش. دلوقتي الخطر بقى اكبر على ارثر، وكمان علشان هتبدا بقى تحاول انها تقتله علشان تبقى هي الوريثه الوحيده.
المهم ان ساعتها ميرلين بيروح لمورجانا اوضتها علشان يمنعها من الخروج، بس هي بتتقاتل معاه وبترميه بعيد وبيغمى عليه من الخبطه، والشمعة بتقع على الستاره وتعمل حريقه. وعلى ما بيفوق ميرلين كانت هي دخلت اوضه الملك وكانت هتقتله خلاص، بس ميرلين بيجري بسرعه وبيدخل الاوضه في اللحظه المناسبه وبيتسبب في تفجير ازاز الشباك ناحيتها ويرميها بعيد عن الملك. وفي اللحظه دي الملك بيفوق ومورجانا بتقول له انها كانت جايه تطمن عليه وبتخرج منها زي الشعره من العجين، وهو بقى مش بيعرف مدى كرهها ليه ولا الشر اللي كانت جايه تعمله فيه. وبنروح لمملكة تانية وبنشوف طفلة رضيعة كانت نايمة في سريرها لما ملك الشي بيدخل من الشباك وبيسحرها وبيحبس جواها جنية من أميرات الشي، والطفلة في لحظتها بتتغير للون الأزرق وترجع تاني بشرية. وبعد 20 سنة كانت الطفلة الصغيرة دي بقت هي الأميرة الوحيدة، وأبوها الملك جودوين ما عندوش غيرها. ومع إنها أميرة إلا إنها كانت همجية ومش بتتعامل زي الأميرات في رقتهم وتصرفاتهم، وكانت طول الوقت مبهدله بنفسها وبتيجي ماشيه رافعه الفستان بايديها. حتى ابوها لما بيستعجلها علشان يمشوا لانهم رايحين كاميلوت، هيلينا ما كانتش مبسوطه بالرحله ولا انها لازم تتعامل زي الاميرات وتلبس جزمه بكعب والحوارات دي كلها. وبعدها بكام يوم كان الملك اوصل في استقبال الملك جودوين وبنته الاميره هيلينا، وكان مخطط انه يتجوزها لارثر علشان التحالف بين المملكتين يكون قوي. ارثر اول ما بيعرف نيه ابوه دي بيتصدم وما كانش موافق ابدا، بس مش بيلحق يتجادل معاه لان الملك جودوين كان وصل. ومن حظ هيلينا انها وهي داخله القاعه بتتكعبل في فستانها وتقع قدام الكل وكانت محرجه جدا. وبالليل في الوقت اللي كان الملك اوصل راح يتكلم مع ارثر وبيجبره على الجواز ده وبيقول له انه لازم يتم علشان مصالحهم السياسيه. كانت هيلينا نايمه بتحلم بكوابيس وكانت بتتقلب، وساعتها جونهيلدا الخادمه بتاعتها بتيجي ترش على وشها غبار سحري، وفجاه هيلينا ملامحها بتتغير وبتظهر الجنيه السحريه وتهدى شويه وتختفي، وهيلينا بترجع لطبيعتها وبتروح تنام نوم عميق. وبعدها جرونهيلدا بتروح عند البحيره وتفتح بوابه افالون. بيظهر لها هنا ملك الشي اول ما هي بتظهر على شكلها الحقيقي، وكان شكلها مرعب جدا لانها كانت من الاقزام. وطمن ملك الشي ان هيلينا ما تعرفش ان في جنيه عايشه جواها مستنيه اللحظه المناسبه علشان تسيطر عليها وتظهر هي على حقيقتها. والملك بيأكد على جرونهيلدا ان ده ما ينفعش يحصل قبل ما هيلينا تتجوز ارثر، وعشان خطته تكمل لازم الارتباط الاول علشان لما الجنيه تظهر تبقى هي ملكه كاميلوت. وتاني يوم هيلينا بتفاجئ ارثر بانها بتركب الحصان بسرعه وبتسابقه للغابه، وكان باين عليها انها موهوبه جدا وبتقدر انها تسبقه. والليل بعد مأدبة العشاء هيلينا كانت في اوضتها وجرونهيلدا بتساعدها وبتهديها علشان كانت قلقانه جدا من كون انها مجبره تتجوز ارثر وهي رافضه الموضوع اصلا. واللي كان عليها اكتر انها كانت عارفه انها مش اميره حقيقيه او مش بتتصرف زي الاميرات وهمجيه في ردود افعالها، وكانت عايزه تعمل اللي ابوها يقول لها عليه علشان ما تزعلهوش. بس جرونهيلدا بتشجعها وبتقول لها انها اجمل اميره شافتها، وكانت جايبه لها هديه بتطلع في النهايه ضفدع صغير وبتديهولها تاكله، وهيلينا بتاكله بكل سهوله ولا كانه حته شوكولاته. تاني يوم كان ميرلين في الغابه بيجمع اعشاب لما بيشوف جرونهيلدا بتصطاد حشرات وتاكلها، ولانه ما كانش متاكد وبيشك في اللي هو شايفه بينظر لها بعينه السحريه وبيبطئ الزمن من حواليها وبيشوفها وهي بتصطاد الحشرات بلسانها الطويل جدا، فبيترعب وبيجري على جايس وبيعرفوا انها كائن سحري. وجايس بيروح اوضتها يدور على اي دليل وفعلا بيلاقي الغبار السحري تحت المخده، وفجاه بتدخل جرونهيلدا وبيفهمها انه كان جاي يدور على هيلينا. وبيفهم جايس ان هيلينا ابنه بالتبديل وان في جنيه عايشه جواها وده سبب تصرفاتها الهمجيه، وكان لازم بقى انهم يتصرفوا باسرع وقت قبل ما ارثر يتجوز هيلينا. وعشان ميرلين يتاكد بيروح يتجسس بالليل على هيلينا، وجرونهيلدا من شباك اوضتها وبتشوفها وهي بترش الغبار السحري على هيلينا وبتهدي بيه الجنيه اللي جواها وبتمنعها من الخروج دلوقتي. وميرلين لما بيشوف شكل الجنيه بيترعب وكان هيقع وبيعمل دوشه، وجرونهيلدا لما بتخرج تشوف فيه ايه بتلمحه وهو بيهرب. وهو بيرجع لجايز بسرعه وبيسهروا طول الليل يدوروا في الكتب القديمه عن وصفه سحريه تجبر الجنيه انها تخرج من جسم هيلينا. وتاني يوم الصبح مورجانا بتوقع جوين في الكلام لغايه ما بتعرف منها انها هي وارثر بيحبوا بعض بعد ما لاحظت نظراتهم لبعض ورفض ارثر انه يتجوز واحده مش بيحبها. وبعدها بشويه كان ارثر قرر ينفذ رغبه ابوه الملك وبيعرض على هيلينا الجواز قدام مجلس المملكه وابوه. وجايز بيقول لميرلين انه محتاج زهره نادره جدا علشان يعمل الجرعه السحريه ولازم يلاقوها في اسرع وقت قبل ما الزفاف يتم. وبعد شويه كان ميرلين راح يجيب الزهره اللي جايز عاوزها وبيلاقيها في مستنقع في الغابه، وبيبدا جايز يعمل الجرعه السحريه. وبالليل كانت جرونهيلدا راحت تقابل ملك الشي وبتقول له انها شاكه ان ميرلين عرف الحقيقه وممكن يقول لارثر. فملك الجنيات بيروح بالليل اوضه ميرلين ويهاجمه عاوز يقتله قبل ما يبوظ له خطط، بس ميرلين بيحس بيه وبيقوم بسرعه يجيب العصايه او الصولجان السحري اللي كان بتاع صوفيا وبيهاجمه بيه ويقتله. بعد شويه محاولات فاشله كسر بيهم المكان والادويه بتاعه جويس، والمشكله ان الجرعه السحريه اللي كان عملها اخيرا اتكسرت. وتاني يوم كان يوم الزفاف وجويس كان سهران بيعمل جرعه جديده، لما بيخلصها كان عنده مشكله اهم وهي ازاي هيخلوا هيلينا تشربها، وجرونهيلدا مش بتسيبها ابدا. فبيتفق هو وميرلين انهم يستدرجوها للخزنه اللي تحت القلعه ويقفلوا عليها هناك. وفعلا جايز بيروح يتفق مع جرونهيلدا انها تقابله بعد شويه،
ولما بتروح فعلا جايوس وميرلين بيغفلوها ويقفلوا عليها الخزنة ويمشوا، ومهما حاولت انها تفتح الباب مش بتعرف لان ميرلين كان سحره، لغاية ما بتعمل تعويذة تخلي الباب يتقلع من مكانه وبتجري وراهم علشان تلحقهم قبل ما يبوظوا الزفاف. بس ميرلين بيتصدي لها وبيعطلها وبيسحقها بالعصا السحرية، وجايوس بيروح هو لهيلينا علشان يخليها تشرب الجرعة، وساعتها كان ميرلين قدر اخيرا انه يقتل جرينهولد، وبيدخل الأوضة يخلي هيلينا تشرب الدواء كله مرة واحدة، وفي لحظتها بتغيب عن الوعي والجنية بتخرج منها وميرلين بيقتلها بالعصا السحرية في ثواني. بعدها هيلينا بتفوق وكانت في حالة أحسن بكتير جدا وبتستعد لوحدها للزفاف، ولما بتبدأ المراسم كانت هيلينا في أبهى صورة ليها وبقت بتتصرف برقي وهدوء كأنها اتبدلت. هيلينا بتلاحظ نظرات أرثر لجوين وبتعرف إنه بيحبها، وقبل ما المراسم تنتهي أرثر بيقول إنه مش هيقدر يتمم الزواج ده لأنه لا هو ولا هيلينا بيحبوا بعض، وهي بتوافقه وبتوعده إنها تحافظ على علاقتهم الطيبة بين المملكتين ويفضلوا حلفاء طول العمر من غير جواز مجبورين عليه. بعدها هيلينا وابوها بيرجعوا مملكتهم وارثر كان مبسوط جدا، ولان مورجانا عرفت بالمشاعر اللي بين جوين وارثر بتقرر انها تستخدمها ضده. وفي ليله بعد ما جوين رجعت بيتها بتتفاجئ بمجموعه من اللصوص بيهجموا عليها في البيت وبيخدروها ويخطفوها. تاني يوم الصبح مورجانا بتمثل دور الحزينه والقلقانه على جوين وبتقول للملك انها ما ظهرتش النهارده، ولما ميرلين بيروح يدور عليها في بيتها بيعرف انها اتخطفت في الوقت اللي كان اللصوص اخدوا جوين لقلعه سنيرد في الشمال بالاتفاق مع مورغوز، وجوني بتتفاجئ انهم خاطفين اخوها ليان هو كمان. وقتها سنيرد بيساوم جوين على حياة أخوها وإنها لو ما جابتلوش أرثر في خلال يومين هيقتل أخوها، وأرثر لما بيعرف إنها مخطوفة بيروح للملك بيطلب منه الإذن علشان يخرج بكتيبة يدور عليها، بس طبعا الملك بيرفض لأنها مجرد خادمة ملهاش أهمية عنده. تاني يوم الصبح كانت جوين رجعت القلعة ورجعت تشوف شغلها، ولما ميرلين بيشوفها بيعرف منها اللي حصل بعد محايلة وضغط علشان تقول له فيه إيه، واللي كانت مستغربة له إزاي عرفوا بالحب المتبادل بينها هي وأرثر. وبعدها ميرلين بياخد جوين ويخليها تقول كل اللي حصل ده لأرثر، وبيتفقوا انهم التلاتة يروحوا ينقذوا ليان اخوها. ساعتها كانت مورجانا واقفة بتتجسس عليهم علشان تعرف خطتهم ايه، وبتفرح لما بتعرف ان أرثر بلع الطعم وهيروح زي ما هم خططوا. ونص الليل بتروح تقابل مورغوز وتبشرها. تاني يوم الصبح أرثر بياخد من الملك الإذن على أساس انه رايح رحلة صيد ويروح المهمة مع ميرلين وجوين. وعلى ما بيجوا ماشيين ميرلين بيتفاجئ ان مورجانا رايحة معاهم، وبيعرف من أرثر انها هي اللي أصرت انها تروح معاهم علشان تحميه وتكون مطمنة عليه. والأربعة بيبدأوا رحلتهم لغاية ما بيقربوا من القلعة، وأرثر بيقول لهم على خطته إنهم يدخلوا من الأنفاق السرية تحت القلعة علشان يهربوا ليان من غير ما يتواجهوا مع جنود سنيرد. وبالليل بعد ما الكل بيناموا مورجانا بتروح تقابل مورغوز وتقول لها على الخطة بتاعة أرثر، فمورغوز بتديها خاتم سحري وتقول لها تبقى تسيبه على الأرض لما تبقى لوحدها أول ما يقربوا من الأنفاق، علشان الخاتم بالسحر اللي جواه يرشدهم للطريق اللي مشي منه أرثر ويقدروا يقتلوه. تاني يوم لما بيكملوا المسيرة كان ميرلين شاكك في مورجانا وبيسحر أفعى يخليه يهاجمها ويخوف الحصان بتاعها فبتقع من عليه ورجليها بتتصاب. ميرلين عمل كده علشان يخليها تستناهم في الغابة لأنها خاينة، بس هي بترفض وبتروح معاهم. لما بيوصلوا لأنفاق مورجانا بتتأخر عنهم شوية وبتحط الخاتم على الأرض، وساعتها بيخرج منه دخان أصفر بيدل جنود سنيرد على مكانهم بالظبط، ومن حظهم إنهم بيتحاصروا في الأنفاق وبيتقبض عليهم في نهاية المطاف. وسنيرد بيعامل مورجانا وحش علشان محدش يشك فيها انها الجاسوسة بتاعته. بعدها بنعرف ان سنيرد ما قتلش أرثر لغاية دلوقتي علشان عاوز يعذبه علشان يعرف منه اسرار التغلب على دفاعات كاميلوت، فبيتفق هو وميرلين انهم يهربوا من الزنزانة، وميرلين بيستنجد بالحراس ويقول لهم ان أرثر هرب علشان يفتحوا الزنزانة بسرعة، بس أرثر بيغفل الحراس ويقتلهم هو وميرلين ويهربوا ويروحوا يحرروا جوين واخوها هما كمان. ساعتها مورجانا كانت مرعوبة من انه يعرف حقيقتها، بس مورغوز بتطمنها، وسنيرد بيتفق معاها انها تكمل التمثيلية للآخر. واول ما أرثر بيدخل القاعة علشان يحررها سنيرد بيهدده انه هيقتلها، ومورغوز بتظهر لاول مره من يوم التحدي اللي كان بينهم لما قالت له ان امه ماتت بسبب ابوه، ومره واحده بتعمل تعويذه بتخلي نار شديده تخرج من الارض وتقرب من أرثر علشان تقتله، بس ميرلين كان مستخبي ورا أرثر وبيحميه بانه بيقول تعويذه بتخلي النار دي تتقلب على مورغوز وتنفجر فيها هي واللي حواليها وتوقعهم، وفي النهايه جزء من السقف بيقع عليهم وبتقع مغمى عليها مش عارفه ايه اللي حصل. وأرثر بيقوم بسرعة وياخد مورجانا ويخرجوا من القلعة وبيمشوا من الأنفاق تاني لغاية ما بيوصلوا الغابة لجوين وأخوها، بس فجأة مجموعة من رجالة سنيرد بيهاجموهم، وليان أخو جوين بيتغلب عليهم لوحدهم، وأرثر بيتفاجئ من قوته وسرعته وبيعجب بيه، والخمسة بيرجعوا على كاميلوت. ساعتها أرثر بيسأل مورجانا هو سنيرد كان عايز منها إيه، فبتقول له كان عايز يعرف منها معلومات وهي رفضت تديها له، فأرثر بيقول لها ان ده سر قوتهم ان كاميلوت مبنيه على الثقه والاخلاص، وطول ما هم متمسكين بالمبادئ دي محدش هيقدر يهزمهم. بعد فتره أرثر بيدخل قاعه العرش وبيفضل طول الليل يتامل علشان يختار بعثه يروحها كاختبار ليه ولقوته، وهي اللي هتحدد هيكون جدير بالعرش ولا لا. والصبح الملك لما بيدخل يشوف اختار اي بعثه، أرثر بيقول له انه هيروح ارض ملك الصيادين علشان يستعيد الرمح الثلاثي الاسطوري من هناك، فالملك بيقول له انه لازم يروح لوحده وممنوع اي حد يساعده، وميرلين ما كانش يعرف المعلومه دي. ولما بيرجع لجايوس بيعرف ان ملك الصيادين كان ساحر قديم جدا عاش من 300 سنه،
بس في واحدة من المعارك اتصاب بجرح اتلوث وانتشر الالتهاب في جسمه، ومش بس كده، في مملكته كلها زي ما يكون كان لعنة. المشكلة مش في اللي حصل، بل إن ملك الصيادين لسه عايش لغاية النهاردة وبيستخدم سحره القوي علشان يفضل على قيد الحياة. ولما ميرلين بيروح لأرثر ويطلب منه إنه يروح معاه المهمة دي، أرثر بيرفض طبعا علشان دي مهمته هو ولازم ينفذها لوحده علشان يكون جدير بالعرش. في الوقت اللي كانت مورجانا وجوين في السوق بيشتروا قماش جديد، وواحدة عجوزة بتيجي تكلم مورجانا وتاخدها على جنب، وبتطلع إن دي مرغوز متنكرة في شكل ست عجوزة علشان محدش يعرفها، وكانت جاية علشان تعرف من مورجانا إيه هي البعثة اللي أرثر اختارها. ولما بتقول لها أرض ملك الصيادين، مرغوز بتفرح جدا وبتديها أسورة مسحورة علشان تديها لأرثر وتخليه يلبسها في مهمته دي، وبتقول لها كمان إن لما يجي الوقت المناسب لازم تعمل عروسة سحرية من القش بالطريقة اللي علمتها لها علشان سحرها يشتغل عليه بشكل قوي ويموت. ولما بتيجي مرغوز ماشيه بتعدي من ورا جوين تشوف نفسها في المرايه، وساعتها جوين بتشوف شكل مرغوز الحقيقي في المرايه وبتبدا تشك في مورجانا. وتاني يوم أرثر بيستعد للمهمة وبيمشي بعد ما بيودعوا الكل، وميرلين بياخد باله من الأسورة اللي في إيده لأنه كان حس بالسحر اللي فيها، وأرثر بيقول له إنها هدية من مورجانا علشان يكون في أمان. بس ميرلين كان عارف نية مورجانا تجاه أرثر وإنها عاوزة تقتله بأي طريقة، فبيجري على البيت وبيدور في كل الكتب القديمة على شكل الأسورة دي علشان يعرف هي بتاعت إيه، وجايز بيساعده. وبتطلع الأسورة دي اسمها عين العنقاء، واللي بيلبسها بتمتص منه الطاقة لغاية ما بيموت بالبطيء. ساعتها ميرلين بيعرف إن أرثر في خطر كبير، فبياخد حصانه وبيطير وراه من غير ما حد غير جايس يعرف هو رايح فين فعلا. وبالليل كانت مورجانا في أوضتها بتعمل العروسة السحرية اللي مرغوز قالت لها عليها، وبتولع فيها وبتفتح صندوق فيه تراب وبسحرها بتخليه يولع نار. وساعتها كان أرثر في الغابة بيرتاح علشان يكمل مسيرته الصبح، وسحر الأسورة بيشتغل لما مورجانا بتعمل العروسة وبتبدأ الأسورة تمتص طاقته. فجأة جوين بتدخل أوضة مورجانا مرة واحدة بعد ما شمت ريحة دخان وخافت عليها، بس مورجانا بتزعلها وبتطردها من الأوضة. والصبح أرثر بيفوق على 2 من قطاع الطرق بيهاجموه، وهو لما بيمسك سيفه بيجي يقتلهم ما كانش متزن ولا قادر يقف على رجليه، بس بيقتلهم في النهاية. وكل ما يستخدم قوته أكتر كل ما تأثير الأسورة عليه بيكون أكبر. في الوقت اللي كان ميرلين راح قرية يدور على كوين وبيهربه من مطعم كان بيتخانق فيه علشان مش راضي يدفع الفلوس، وميرلين بيهربه، وهما الاتنين بيبدأوا يتتبعوا أثر أرثر علشان يلحقوه يحموه. في الوقت ده كان أرثر وصل لجسر علشان يعبر للأراضي الخطرة، وكان واقف على الجسر ده جريتير القزم حامل الجسر اللي بيرحب بيه وبينصحه ان علشان يكمل مهمته لازم القوة والسحر، لأن الأراضي اللي هو رايحها قوانينها مختلفة عن كاميلوت والعالم اللي يعرفه. ولما أرثر بيجي معدي من على الجسر، جريتر بيشوف الأسورة اللي في إيديه، وأرثر بيقول له إنها هدية من شخص عزيز على قلبه جدا اداها له علشان تجيب له الحظ. فجريتر بيضحك بطريقة وبيسيبه يعدي وبيختفي هو بلمح البصر. وبعدها أرثر بيدخل مملكة الأراضي الخضراء، وكانت كلها دمار وخراب، حتى ما فيهاش ولا شجرة خضراء، كلها أشجار ميتة، والشمس باللون الأحمر، وتأثير الأسورة عمال يزيد عليه جدا. تاني يوم الصبح كانت جوين في أوضة مورجانا لما بتتفاجئ بمورجانا بتعتذر لها إنها زعقت لها امبارح وطردتها وتديها إجازة النهاردة علشان ترتاح. بعد شوية كانت مورجانا رجعت أوضتها وبتتأكد الأول إن جوين مش موجودة، وبتروح تفتح الصندوق اللي فيه التراب السحري. ما كانتش تعرف إن جوين مستخبية في الأوضة وبتراقبها علشان تعرف السر اللي مورجانا مخبياه وسر تغيرها المفاجئ. وبتفاجئ جوين بقدرة مورجانا السحرية. في اللحظة اللي هي ولعت النار في التراب كانت الأسورة في إيد أرثر سحرها اتفعل تاني وبدأ خلاص يفقد قواه بشكل كامل، وبيقع في مستنقع ما بيعرفش يخرج منه. في الوقت ده كان كوين وميرلين وصلوا عند الجسر، وميرلين بيقابل جريتر اللي بيرحب بيه وبيقول له ان المهمه دي اصلا بتاعته هو مش ارثر، وان ارثر محتاجهم علشان يكمل للنهايه. ولما كان بيقول لارثر انه يحتاج القوه والسحر كان قصده على ميرلين وكوين. وقبل ما ميرلين يمشي جريتر بيقول له ان ملك الصيادين مستني اليوم ده من سنين وبلاش يحرمه من امنيته. ساعتها كان أرثر نجح أخيرا إن يستجمع شجاعته وقوته ويخرج من المستنقع. وبالليل كان ميرلين وكوين مخيمين في الأراضي الخطيرة ومستنيين النهار يطلع علشان يكملوا رحلتهم لما بيسمعوا صوت وحوش، وميرلين كان مرعوب لأنه ما كانش عارف إيه الوحوش دي. أما جين فبتروح لجايس وتقول له على اللي شافته من مورجانا، لأن هو الشخص الوحيد اللي هي بتثق فيه وممكن ينصحها تعمل إيه. وجايس بيأكد لها مخاوفها وإن مورجانا اتغيرت ومحدش يقدر يعمل حاجة. والصبح كان أرثر قرب يوصل الحصن اللي فيه ملك الصيادين لما 2 من الوحوش شبه التنانين بيهاجموه، وهو بيهرب منهم وبيدخل الحصن بسرعة. وميرلين وكوين كانوا وراه وبيجروا بسرعة لما بيشوفوا في خطر علشان ينقذوه. وقتها كان أرثر فقد كل قواه وقفل على نفسه أوضة علشان الوحوش دي ما تقتلهوش، بس بيكسروا الباب وبيدخلوا يهجموا عليه. في اللحظة دي كان ميرلين دخل ووقف بينهم وبين أرثر ويستخدم صوته الداخلي وكلمهم بلغة التنين وأجبرهم إنهم يخضعوا له ويخرجوا من غير ما يؤذوا أرثر. وبعدها بياخد الأسورة من ايد أرثر ويحتفظ بيها معاه. وساعتها أرثر بيفوق في ثواني وبيتصدم لما بيشوف ميرلين، وصدمته بتكمل بوجود كوين هو كمان، وان كده المهمة باظت. وبيخرجوا يدوروا في الحصن على الرمح الثلاثي، وصدفة ميرلين بيشوف القاعة الملكية وفيها عرش، ولما بيجي داخل بيدوس على فخ وبيتقفل باب من الصخور. بيعزل كوين وأرثر بره القاعة وميرلين بس اللي بيدخل. ساعتها ميرلين بيقرب من العرش وبيلاقي حد بينادي عليه باسم أميريس، وبيطلع ان ده ملك الصيادين اللي الأسطورة بتقول عليه.
كان لسه عايش فعلا وبيطلب من ميرلين انه ينهي عذابه، وبيقول له انه كان مستني اليوم ده اللي هيثق فيه في فجر مستقبل جديد لملك عادل هيغير العالم كله ويخليهم يعيشوا في سلام والاراضي الخطره ترجع تزدهر من جديد. وبيفاجئ ميرلين لما بيقول له ان المهمه دي كانت مقدره لميرلين مش ارثر، وفي الوقت اللي ارثر فاكر ان الكنز هو الرمح الثلاثي بيطلع غلط وانه ملوش قيمه قصاد الكنز الحقيقي، واللي بيطلع قاروره فيها ميه من بحيره ابلون، والملك بيديها لميرلين وبيقول له انه يعرف يستخدمها لما احلك الاوقات على المملكه تيجي وهتدله على الطريق، وانه كان عايش طول السنين دي علشان يسلمها لميرلين بس، وبينصح ميرلين انه يكون قوي، وبيطلب منه بعدها الهديه اللي معاه، وكان عاوز الاسوره. ولما ميرلين بيديها له اول ما الملك بيلبسها بيموت وبيتبخر، ساعتها الباب بيتفتح وارثر وكوين بيدخلوا، وارثر بياخد الرمح الثلاثي ويخرج، ولما بيقربوا من كاميلوت كوين بينفصل عنهم لانه منفي من كاميلوت وما ينفعش يدخلها، وارثر بيأكد على ميرلين انه مستحيل حد يعرف انه كان معاه. وبالليل كان ارثر رجع المملكه، اول ما مورجانا بتشوفه داخل القلعه بتتصدم والكوبايه بتقع من ايديها، وساعتها جون بتاخد بالها وبتعرف ان مورجانا عاوزه تاذي ارثر ومش مبسوطه برجوعه بالسلامه. وميرلين بقى كان بيحكي لجايوس اللي حصل وبيوريه قاروره الميه السحريه، وجايوس ساعتها بينصحه انه لازم ياخد باله لان مورجانا قوتها بتزيد يوم عن يوم. في يوم بنشوف واحدة عجوزة جاية كاميلوت وبتعيش في بيت صغير، وأول ما بتدخل البيت بتفتح صندوق سحري وتتكلم بلغة غريبة وبتقول تعويذة سحرية. فجأة بيخرج من الصندوق كائن أسطوري شكله مخيف جدا له ديل عقرب، وبتقول له ما يخافش وإنهم في بيتهم دلوقتي. بعدها بكام يوم بتبدأ الأخبار تنتشر في المدينة عن حالات ناس اتعافوا من أمراض مستعصية وإصابات خطيرة، وبأمر من الملك جايوس بيروح يحقق في الموضوع. وقتها الملك لما بيروح المطعم علشان يسأل صاحب المطعم عن السبب في علاجه المفاجئ، أول ما بيدخل المطعم ميرلين بيلاحظ التميمة السحرية اللي متعلقة في مدخل المطعم، ولما جايوس بيسأل الراجل ويوعده إنه مش هيقول للملك بيطلب منه يوريله العلاج اللي خلاه يتعافى. الراجل بيوريهوله وميرلين بياخد باله إن أول ما جايوس بياخد شوية على إيديه العلاج ده فيه مادة سحرية. ولما جايوس بيرجع للملك بيقول له إن مفيش سحر في الموضوع ولا حاجة، وإن كل الحكاية طبيب موهوب قدر يوصل لعلاجات متقدمة عن اللي هو بيعملها. بالليل ميرلين كان نايم لما بيصحى فجأة على صوت الباب بيتقفل، ولما بيشوف فيه ايه بيتفاجئ ان جايوس خرج بالليل في السر، ودي حاجة عمرها ما حصلت، فبيقرر انه يمشي وراه ويراقبه علشان يعرف السر في التغيير اللي ظهر عليه فجأة ده. ساعتها بيشوفه وهو رايح بيت الست العجوزة اللي شفناها في البداية أليس، وبنعرف انهم معرفة قديمة. وميرلين لما ما بيلاقيش فيه خطر على جايوس بيرجع هو البيت. في الوقت اللي كان جايوس مع أليس بيقول لها انه عرف بوجودها في المدينة من العلاجات اللي انتشرت بين الناس لانه عارف شغلها كويس، وبنعرف انهم كانوا يعرفوا بعض من 20 سنة. وبينصح أليس انها تمشي من كاميلوت قبل ما أوسر يعرف بوجودها وانها بتستخدم السحر، وبيستغرب انها رجعت مع انها عارفة الخطورة. أليس بتقول له انها رجعت مخصوص علشان تشوفه، لما بيطلب منها انها تعيش في اي مكان تاني بعيد عن أوسر. وبعد ما جايوس بيمشي الكائن السحري الغريب اللي معاه ده بيظهر لها وبيقول لها تخليها مع جايوس لانه مهم جدا لخطتهم. ولما أليس بتتردد وما كانتش عايزه جايوس يقع في مشكله، الوحش بيهددها وبيقول لها انه من البدايه عارفين انهم علشان يتقربوا من الملك لازم يستغلوا جايوس لانه الاقرب للملك ومن غيره الخطه هتبوظ. وفجاه بيتعصب عليها وبيخوفها وبيسيطر عليها لدرجه ان عينيها بتسود وبتخضع لاوامره. وتاني يوم ميرلين بيفاجئوا انه مشي وراه وعرف هو رايح فين، وجايوس بيتعصب عليه في الاول بس بيحكي له كل حاجه عن أليس وانها كانت خطيبته زمان وقت التطهير والحرب اللي بداها أوسر على الصحراء، وكل اللي بيستخدموا السحر جايوس هربها من المدينه علشان يحميها، ومن وقتها هو ما شافهاش تاني، بس لما شافها تاني عرف ان دي فرصه تانيه ليهم. وبيتفاجئ ميرلين بعدها ان جايوس جاب أليس تعيش معاهم علشان تساعده في شغله وتحضير الادويه، ولان ما كانش في مكان مناسب تنام فيه جايوس بيخليها تاخد اوضه ميرلين اللي بيضطر انه ينام على الارض. بس بالليل مش بيجيله النوم وبيقلق من نومه على الارض، وساعتها بيسمع أليس بتكلم حد فبيقرب من الباب وبيتجسس عليها علشان يشوف بتكلم مين. هنا كانت الصدمه لما بيشوف الوحش بيتكلم معاها وبيخليها تاخد شويه من السم بتاعه في ازازه. ساعتها الوحش بيحس بميرلين وبيبص عليه فجأة، بس ميرلين كان بعد بسرعة قبل ما يشوفه من فتحة الباب. وتاني يوم بيتكلم مع جايوس علشان يعرفه السحر اللي كانت أليس بتمارسه، وبيعرف منه انها كانت بتستخدم السحر الاسود، وبيقول له على الوحش اللي شافه. ولما جايوس مش بيصدقه ميرلين بياخد على الأوضة ويوريه الصندوق اللي شاف الكائن بيخرج منه، بس لما بيفتحوا الصندوق بيلاقوه فاضي. جايوس ما كانش عايز يسمع اي كلام تاني من ميرلين لانه ما صدق ان أليس ظهرت في حياته تاني لانها حبه الوحيد. فميرلين بيروح المكتبة يدور على كتاب الكائنات الأسطورية لغاية ما بيلاقيه في الوقت اللي كانت أليس بتساعد جايوس في تحضير الأدوية. وميرلين بيسأل أمين المكتبة عن الوحش ده وبيوري له صورته في الكتاب، فبيقول له إنه ده كائن مانتيكور الأسطوري وإنه مخيف جدا وبيتعمل له 1000 حساب لأنه سحره قوي جدا، وإنه من قلة ظهوره بقى أسطورة وبس. في الوقت ده كانت أليس غفلت جايوس وبتحط السم في دواء أوسر، بس فجأة ميرلين بيدخل ومن توترها بيقع الدواء السم منها على الأرض ويتكسروا.
وبالليل ميرلين بيرجع المكتبة وبيسهر طول الليل يدور في الكتب لغاية ما بيعرف الحقيقة ورا المانتيكور، إن الصندوق اللي بيخرج منه ما هو إلا بوابة سحرية للعالم بتاعه. والصبح بيرجع لجايوس علشان يقول له على اللي بيحصل، بس جايوس كان معمي بمشاعره تجاه أليس، تعامل معاه برضه في نفس الوقت بحدة. ولما أليس بتلاقي جايوس متعصب بتخليه يرتاح هو، وهي اللي بتحضر الدواء لأوسر وبتحط فيه سم المانتيكور. وبعد شوية جايوس بياخد الدواء وبيروح يديه لأوسر اللي بيشربه على طول من غير شك. بس بالليل بيكتشفوا الملك مغمى عليه، ولما جايوس بيفحصه بيعرف انه اتسمم. ومره واحده اوسر بيفتح عينيه وكانت باللون الاسود وما كانش في وعيه ابدا. ولما ارثر بيشك ان جايوس هو اللي سمم ابوه، ميرلين بيقول الحقيقه وان اليس هي اللي عملت كده، وبيروحوا يقبضوا عليها. في الوقت اللي كان جايوس بيواجهها وبيحاول يعرف منها الحقيقه، بس عينيها بتسود والمانتيكور بيمنعها من الكلام، والحراس بياخدوها على السجن. بعدها الملك كان بيموت وقدامه للصبح بس. وفي الوقت الحرج ده ميرلين بيقول لجايوس انه اتسمم بسم المانتيكور. فجايوس بيرجع على البيت بسرعه وبيدور في كتبه لغايه ما بيعرف ان الطريقه الوحيده لابطال السم ده انهم يقتلوا المانتيكور، والطريقه الوحيده لكده انهم يدمروا الصندوق بتاعه، لان البوابه اللي بيخرج منها لعالمنا، ولو فضل في عالمنا وقت طويل هيموت. فبيتفقوا هما الاثنين ان ميرلين يتعامل مع الوحش على ما جايوس يدمر الصندوق. وفعلا اول ما ميرلين بيفتح الصندوق وبيقول التعويذه المانتيكور بيهجم عليه، وجايوس بيحاول مره واتنين لغايه ما بيدمر الصندوق، وساعتها المانتيكور بيموت. وبعدها الملك بيفوق وبيحكم على أليس بالموت، حتى بعد ما بيعرف ان كائن سحري هو اللي كان بيتحكم فيها. وعلى ما بيطلع النهار كانت أليس هربت من السجن بمساعدة جايوس. ومورجانا بتصحى في يوم على رؤيا إن جين اتجوزت أرثر وبقت هي الملكة، فبتتواصل مع مور غوزو وتقابلها تحت القلعة. ولما بتعرف منها الرؤيا اللي شافتها بتقول لها إن دي نبوءة ولازم يدمروا العلاقة بين أرثر وجوين بأي طريقة علشان يمنعوها من إنها تكون الملكة. وتاني يوم مورجانا بتواجه جوين بالمشاعر اللي بينها هي وأرثر، وبتعرف إنها عندها حق وإنهم بيحبوا بعض. فبتروح لأرثر وتقول له إن جوين بتبادلوا نفس المشاعر، وبتشجعه على إنه ما يسمعش كلام أبوه ويمشي ورا قلبه. وارثر ما بيكدبش خبر وبيطلب من جوين انها تخرج معاه في نزهه في الغابه، بس جوين بتتفاجئ وكانت خايفه جدا من ان حد يشوفه مراقبتها تطير فيها. بس ميرلين بيطمنها وبيتفق معاها انه هيعدي عليها الصبح علشان يوصلها. فجوين بتطلب من مورجانا اليوم اجازه، ومورجانا كانت شايفه ان خطتها ماشيه تمام. تاني يوم بتراقبهم وبتعرف مكانهم فين بالظبط في الغابه، وبترجع القصر وتقعد مع الملك وتطلب منه انهم يخرجوا للصيد سوا بما انه ما بيقضيش وقت كتير معاها. وبتاخده على المكان اللي فيه ارثر وجوين، واول ما الملك بيشوفهم بيتصدم وبيرجعوا كلهم القلعه. ساعتها بيعرف من ارثر انه بيحب جوين وعايز يتجوزها، فالملك بيتخانق معاه علشان فكر انه يتجوز واحده خادمه من عامه الشعب. ولما الملك بيلاقيه مصمم على قراره بيقول له انه هيعدمها، فارثر بيترجاه انه يسيبها تعيش، والملك بيوافق بالشرط انها تتنفي من المدينه وتخرج قبل الفجر. وفي الوقت ده مورجانا كانت عاوزه تقضي على اي امل لجوين انها تشوف ارثر تاني، فبتروح اوضه ارثر وتحط اعشاب سحريه تحت مخدته، وبتروح للملك توسوس له ان جوين هي اللي سحر ارثر وخليته يقع في حبها. فالملك بيأمر بتفتيش اوضه ارثر لغايه ما بيلاقوا الاعشاب السحريه وبيقبضوا على جوين. بعدها الملك بيتهمها انها هي اللي سحرت ارثر، وبيحكم عليها انها تتحرق على العمود الصبح قدام الناس كلها. ولما ارثر بيحاول يرجعه عن قراره ده وبيتنازل عن حقه في العرش مقابل ان الملك يعفو عن جوين، الملك بيتاكد انها سحراه لان ابنه لا يمكن يتنازل عن العرش لاي سبب من الاسباب. كان مقتنع ان لما جوين تموت السحر اللي على ارثر هيترفع عنه. وميرلين بيعرف من جوين ان مورجانا هي السبب في كل ده، ولان محدش هيعرف يقنع الملك ان مورجانا خاينه. ميرلين بيقرر انه يعمل على نفسه تعويذه تخليه راجل عجوز، وبياخد كيس اعشاب عليه رموز سحريه علشان يحطه تحت مخده ارثر علشان يتمسك ويشيل التهمه من على جوين. فعلا ارثر بيكشفه وهو في اوضته وبيحاول يقبض عليه، بس ميرلين بيهرب منه وبيحاول انه يقول تعويذه ترجعه لشكله الحقيقي تاني، بس مش بيعرف، وارثر بيقبض عليه وبياخده للملك. وميرلين بيعترف للملك ان هو اللي سحر ارثر وجوين، وساعتها الملك بيؤمر بالافراج عن جوين واعدام ميرلين مكانها الصبح. وجايس لما بيروح لميرلين بيعرف منه ايه اللي حصل وخلاهم يقبضوا عليه. ميرلين بيقول له انه مش عارف يلغي التعويذه وانها اقوى منه، فجايس بيقول له انه هيعمل له ترياق يخليه يرجع لحالته الطبيعيه تاني. وبيسهر طول الليل يحاول انه يوصل للتركيبه الصح للترياق لغايه ما بيطلع النهار وبيجي الوقت اللي ميرلين هيتعدم فيه. ولما ارثر بياخده من الزنزانه للساحه كان جايس اخد الترياق وخرج علشان يديهوله بسرعه، بس مش بيلحق. بس بره بيعمل اشاره لميرلين اللي اول ما الملك بيقول لهم يربطوه على العمود ويولعوا فيه حي. ميرلين بيصرخ وبيقول له انه هينتقم منه وبيولع في المحرقه في ثواني، والناس كلها بتجري من الخوف، وهو بيجري على جايس وياخد منه الازازه من غير ما حد ياخد باله، وبيهرب على القلعه من تاني وبيستخبى وبيشرب الترياق بسرعه. وعلى ما ارثر وصل كان ميرلين رجع لشبابه تاني، بس ارثر بيتخانق معاه علشان ساب السحر العجوز يهرب. وبعد فتره بنشوف شاب ماشي في الغابه لوحده متوجه لكاميلوت، بس بيتعرض له اتنين اقوياء جدا وبيسرقوا منه السيف بتاعه. ولما بيقول لهم انه رايح كاميلوت علشان يشارك في المسابقه المفتوحه بيتريقوا عليه لانه ضعيف وشكله ما يديش انه يقدر يرفع السيف اصلا، وبيضربوه وبياخدوا السيف برضه وبيمشوا. بس هو بيجري على شنطته وبيطلع منها خاتم سحري، اول ما بيلبسه الخاتم بيتوهج مع عينيه وسحره بيتفعل. في الوقت اللي كان ارثر في المدينه بيستعد للمسابقه وبيقول لميرلين ان دي مسابقه مفتوحه للقتال، المشتركين يقدروا يستخدموا اي اسلحه ومفيش فيها اي قوانين.
وبعد يومين كان الشاب وصل كاميلوت، ولما بيروح الفندق الراجل بيخليه يدفع الفلوس مقدم لانه عرف انه داخل المسابقه مش مجرد متفرج. بيقول له انت هتموت من اول يوم وعاوز ياخد فلوسه الاول. ميرلين وقتها كان في مخزن الاسلحه بيجهز الدرع والسيف بتوع ارثر، لما بيجي الاتنين اللي كانوا هاجموا الشاب في الغابه وبيتنمروا عليه وواحد منهم بيضربه بالكرباج. بس ساعتها الشاب الضعيف بيظهر وكان لابس الخاتم السحري وبيتحكم في سيف وبيجذبه له في ثواني وبيضرب الاتنين دول يخليهم يسيبوا ميرلين. ساعتها ميرلين بيتعرف عليه وبيقول له ان اسمه جيل وبيشكره انه ساعده. ولما كانت مورجانا بتتغدى مع الملك بتحرضه وتستفزه انه يشارك في المسابقه. لما بتقلل منه بتقول له انه كبر في السن وعلشان عارف انه بقى ضعيف ما بقاش يشارك في المسابقه دي. واول ما المسابقه بتبدا ارثر بيتفاجئ ان الملك واحد من المتسابقين وخطه مورجانا نجحت في انها تستفزه ويدخل علشان يثبت لكل قوته. وارثر بيتغلب على كل اللي بيتقاتل معاهم، وبنشوف جيل هو كمان برغم ضعفه لانه بيتغلب على المنافس بتاعه باستخدام السحر. وجايوس نفسه بيتفاجئ ان شاب ضعيف زيه بيتغلب على محاربين اقوياء بالسهوله دي. ولما بيروح يتعرف عليه بعد المعركه بيشوف الخاتم في ايديه وبيعرف انه بيستخدم السحر، وجيل مش بيرضى ان جايوس يعالج الجرح اللي في ايده. بعدها جيل بيدخل يستخبى في جنب في القلعه وبيستخدم سحر الخاتم علشان يعالج الجرح، وبيتسبب في النور ساطع شديد بيعمل علامه على الحيطه والجنود بيشوفوه وبيجروا وراه علشان يقبضوا عليه، والخاتم بيقع منه ساعتها. طبعا الملك بيعرف باللي حصل وكان واثق ان ده عمل سحري، وبيأمر الجنود انهم يفتشوا القلعه. وساعتها جايوس بيلاقي الخاتم على الارض وبياخده بسرعه قبل ما الملك ياخد باله. ولما ميرلين بيروح لجيل بيديله الخاتم تاني وبيقول له انه مش لازم يستخدم السحر التاني علشان الملك ما يعرفش بيه لان هيكون الحكم عليه الموت. وجيل ما كانش مقتنع بكلام ميرلين وبيقول له انه هيفضل يستخدم السحر لانه من غيره ولا حاجه. وفي القتال التالي لجيل بيتقاتل مع الاتنين اللي هاجموه في البدايه وبيقتل واحد منهم، ودي كانت اول مره يقتل فيها حد. وصدمه بتاخد معاه شويه وبيقول لميرلين انه هينسحب، بس لما بيروح المطعم بالليل وبيلاقي الناس كلهم بيشجعوه لاول مره وان الكل بقوا يحترموه وبيعملوا له حساب. في القتال قبل النهائي كان ارثر بيتقاتل مع ابوه الملك، ولما ارثر بيلاقي انه اقوى من ابوه بيقرر انه يتساهل معاه علشان الملك هو اللي يفوز ويحفظ شكله قدام الناس. بعدها ميرلين بيتفاجئ ان جيل ما انسحبش ولا حاجه من المسابقه وبيتقاتل المره دي بقوه وشراسه مع نفسه لغايه ما بيحول السيف بتاعه لنار علشان يقدر يتغلب عليه وفعلا هو اللي بيفوز. المشكله دلوقتي ان جيل هيواجه الملك في المباراه النهائيه، والخوف من انه يقتل الملك علشان يفوز. وميرلين بيروح يقنعه انه ينسحب، بس جيل كان مصمم انه يكمل علشان يحافظ على نظره الناس له انه قوي. فميرلين بيوري له انه هو كمان بيتمتع بقوه سحريه، وان القوه مش انه يجاهر بيها ويعرض نفسه للخطر والموت. بس جيل كان مصمم على موقفه وما كانش عاوز يضحي بالاحترام اللي كسبه اخيرا، وان الناس ما بقوش يعاملوه كانه ولا حاجه. وبالليل ميرلين بينادي على التنين وبيروح يقابله وبيطلب منه النصيحه. وساعتها التنين بيقول له انه لو ارثر شاف ابوه بيتقتل بالسحر عمره في حياته ما هيغير العالم وهياخد موقف عدائي من كل السحرة واللي بيستخدموا السحر، وبالتالي ألبيون مش هتكون ولا العالم المثالي اللي بيحلموا بيه هيرجع تاني. وتاني يوم في المعركة النهائية ميرلين بيستخدم سحره في انه يعطل سحر جيل والملك هو اللي بيفوز. وقبل ما جيل يمشي ميرلين بيروح يتكلم معاه، والأول مرة كان فيهم شوية مقصد ميرلين وانه لو كان قتل الملك كان هتبدأ حرب على كل اللي بيتمتعوا بقوة سحرية. وبيعتذر لميرلين وبيمشي من المدينة. وبالليل على العشاء الملك بيفاجئ ارثر انه عارف انه انسحب بالشياكة علشان يحافظ على شكل الملك مش اكتر، وانه عارف انه اقوى من كده. وفي واحدة من بعثات الفرسان الاستكشافية على حدود المملكة اتعرضوا لهجوم من جنود سينيرد، وكل الفرسان بيموتوا مش بيفضل غير السير ليون هو اللي كان لسه فيه الروح وعلى شفير الموت. ومن حظه الحلو ان مجموعة من دروديين بييجوا يدوروا في الجثث على اي حد لسه عايش علشان يساعدوه، ومش بيلاقوا غير ليون بس، فبيلحقوا بياخدوه على الكهف بتاعهم بسرعة. وهناك الزعيم بتاعهم بيشربوا ميه من كاس الحياه الاسطوري، وبمجرد ما بيشرب من الكاس جروحه بتلتين في لحظتها وبيرجع تاني احسن من الاول. ولما بيرجع القلعه الملك كان متفاجئ بيه لانه كان وصل له اخبار ان البعثه كلها ماتت. ولما بيساله ازاي نجي ليون بيقول له على اللي حصل معاه والكاس اللي اول ما شرب منه اتحسن. وكان موجود في القاعه مورجانا وارثر وميرلين وجايوس. والملك اول ما بيسمع كلمه الكاس زي ما يكون شاف شبح. بعدها بيخلي جايوس يفحصه علشان يتاكد انه كويس. والملك بيتاكد من جايوس ان الكاس اللي بيتكلم عليه ده هو كاس الحياه. فالملك بيقول له انهم لازم يوصلوا للكاس ده باسرع وقت قبل ما سنيرد ياخده. وجايوس بيقول له ان مفيش خطر طول ما الكاس مع الدرويد لانهم ناس مسالمين ومش بيستخدموا سحرهم غير للخير. بس الملك كان مصمم انه ياخد الكاس لانه خايف من قوته. وبالليل جايوس بيحكي لميرلين اللي فاكر انه دمر الكاس لما قتل نيموي زمان، بس جايوس بيقول له ان الكاس له قوه سحريه وما حصلتش خارج حدود الزمان والمكان وانه مش بيتدمر، وان قوته دي لو تم استخدامها للشر الدمار هيسود الارض، وان زمان كان في ملك قوي عاوز يسيطر على كل الممالك وعلشان يبقى عنده جيش لا يهزم بيجمع دم كل الجنود بتوعه في الكاس ده، فبيتحولوا لجنود زي الزومبي مش بيتألموا ولا بيتجرحوا ولا بيموتوا. والمذابح اللي عملوها في الممالك كانت رهيبه جدا، ولان اوسر عارف كده والشر اللي ممكن يجي من ورا الكاس ده عاوز يسيطر عليه. في الوقت اللي كان الملك بيطلب من ارثر انه يروح يجيب الكاس بنفسه، ومورجانا كانت بتتجسس عليه وبتعرف خطتهم،
فبتقابل مرغوز وبتقول لها ان الكاس مع الدرويد وارثر رايح يجيبه. فمرغوز بتفرح جدا انها اخيرا لقت كاس الحياه، وبتقول لمورجانا انهم هيلجأوا لسنيرد بما ان الغابه اللي فيها الكاس في مملكته وله جواسيس في كل مكان. وتاني يوم كان ارثر اتحرك هو وميرلين بس رايحين يدوروا على مغاره الدرويد، وجواسيس سنيرد كانوا بيراقبوه من بعيد وبيعرفوا خط سيره وبيبلغوا بيه سنيرد ومرغوز. وبعد شويه لما بيتعمقوا في الغابه جماعه من قطاع الطرق بيضربوا اسهم مخدره على ارثر وميرلين وبيخطفوهم، وعلى ما الاتنين بيفوقوا بيلاقوا نفسهم في حصن القلعه القديمه واللي خطفهم تاجر عبيد اسمه جارل. وكان في ناس كتيره غيرهم من ضمنهم كان كوين، وكان عشان يختبر قوه اللي هو خاطفهم بيخليهم يتبارزوا واحد ورا التاني مع البطل بتاعه اللي هو كوين نفسه. وارثر ما بيعرفش ده غير بعد ما بيتطوع هو للقتال بدل ميرلين. ولما بيبدأ القتال بين الاتنين ميرلين بيتدخل كالعادة من غير ما حد يحس بيه، وبسحره بيخلي النار تولع في المكان وبيهرب هو وارثر وكوين. وهما التلاتة بيكملوا في الغابة لغاية ما بيوصلوا لكهف الدرويد وبيهددهم انه هيقتل طفل منهم لو ما سلموهوش الكاس. فزعيم الدرويد بيديهوله هو وبيقول ان الولد ما يستاهلش يموت علشان كاس مهما كانت قوته السحرية. ولما بيجوا ماشيين زعيم الدرويد بيتخاطر مع ميرلين وبيقول له ان الكاس دلوقتي بقى في حمايته هو، ولازم يحافظ عليه من انها تقع في ايد السحرة والاشرار علشان سلام العالم متوقف عليه. ويا دوب بيخرجوا من المغاره ويمشوا شويه فجاه بيهاجمهم جنود سنيرد اللي بيصيبوا ارثر بسهم في رجليه وبيقع على الارض، وساعتها بيسرقوا منه الكاس ويهربوا. بس ميرلين بيسيطر على الجندي اللي اخذ الكاس وبيضربه ويوقعه، بس للاسف الكاس بتقع منه في المنحدر وميرلين مش بيلحقها وجنود سنيرد الباقيين بياخدوها ويهربوا. وميرلين كان محتار يحمي ارثر ولا يطارد الجنود ويسترجع الكاس. وبالليل في الوقت اللي كان ميرلين بيحاول يعالج جرح ارثر لان السهم اللي اتصاب بيه كان مسموم، كانت مرغوز بتسحر الكاس وبتعمل الطقوس بتاعته وبتجمع نقطة دم من كل جندي في جيش سنيرد علشان تحولهم لجنود خارقين. وميرلين كان سحره مش عارف يعالج ارثر. والصبح كان جيش سنيرد الخارج بيتحركوا ناحية كاميلوت، ومرغوز كانت هي اللي بتتحكم فيهم وبتخليهم يقتلوا سنيرد. وعلى ما ارثر بيفوق اخيرا ويلاقيه انهم فقدوا الكاس كان عاوز يرجع كاميلوت في اسرع وقت لانه عارف بالخطر الكبير اللي بيهدد المملكة واللي كانوا بيسعوا لمنعه حصل اسرع مما كانوا يتخيلوا. وليون كانت في مهمة استكشافية على الحدود لما بيشوف الجيش الضخم متوجه لكاميلوت وبيعترض طريقه مجموعة منهم وبيتفاجئ انهم مش بيموتوا ولا بيتأثروا بالجروح زيهم. وليون لما بيبلغ الملك بيتصدم وجايز بيقول له ان اكيد في خاين بينهم هو اللي سرب معلومة ان ارثر راح يسترجع كاس الحياة وعملوا له فخ وسرقوه هم. وقتها الملك بيعلن حالة الطوارئ في المملكة، ومورجانا كانت فرحانة جدا بده وإن أسر وابنه هيموتوا وهي اللي هتكون الملكة بقى. وبتسأل جوين عن ولائها وجوين بتقول لها إنها معاها مهما حصل وده علشان تكون قريبة منها وتتجنب غدر مورجانا. في الوقت اللي كان أرثر وميرلين وكوين راجعين المملكة وفي طريقهم بيلاقوا إن القرى متدمرة والناس كلها مقتولة من غير ولا جثة للعدو، وبيقابلوا ليان أخو جوين وبيقول لهم على الجنود اللي مش بيموتوا. فبيرجعوا بسرعة القلعة وهناك جايز بيعالج أرثر، وميرلين بيجمع أغراضه السحرية ومياه البحيرة السحرية علشان المهمة اللي جاية. وكان الوضع في القلعة غريب وجنود مرغوز سيطروا على القلعة، ومرغوز أجبرت أوسر على إنه ينزل على رجليه قدام مورجانا. ومورجانا هنا بتفاجئ إنها عارفة إنها بنته كانت عارفة من زمان، وأرثر كان بيتجسس عليهم وبيسمع كل ده وهو مصدوم. ومورجانا بتقعد هي على العرش وتلبس تاج الملك. مورجانا بتبدأ بالضرب بإيد من حديد على المملكة والفرسان وتعذب الكل علشان يخضعوا ليها. الفرسان بيرفضوا إنهم يعترفوا بيها كملكة وولهم كله للأمير أرثر والملك، هي بتقتل زوجاتهم وأولادهم. وبعدها مورجانا بتروح للملك السجن وبتهدده بالقتل وبتفاجئه بمدى كرهها له. في الوقت اللي كان أرثر مع ميرلين وجايوس وكوين في مغارة في الغابة، ومورجانا بتتكلم مع جوين وبتطلب منها إنها تحاول تتكلم مع الفرسان وتستعملهم لمورجانا. فعلا جوين بتروح لليون الزنزانة وبتتفق معاه لأنهم يسايروا مورجانا لغاية ما أرثر يرجع. ساعتها كانت مورجانا ومرغوز بيسمعوها وبيتأكدوا إنها جاسوسة. ولما جوين بترجع لمورجانا وبتقول لها إنها أقنعت ليون، مورجانا بتخليها تشرب عصير كانت حاطة لها فيه مادة سحرية. وبالليل جوين بتتسحب وتدخل أوضة مورجانا وتنسخ مفتاح الزنزانة علشان تهرب ليون ويروحوا لأرثر. في الوقت اللي كان ميرلين بيحاول يستخدم المياه السحرية اللي ملك الصيادين كان اداها له، بس للأسف بتقع منه وبتتكسر. وساعتها المية بتتجمع في شكل بركة صغيرة وبتظهر جواها روح فيريا، وبتقول له انها تساعده وترد له الجميل علشان ساعدها قبل كده، وبتقول له على السلاح اللي يقدر يقتل اي شيء سحري او شبح، وده كان السيف بتاع ارثر اللي التنين صقلوا بانفاسه السحريه. وميرلين كان رماه في البحيره علشان يبقى بعيد عن اي ايد بشريه ممكن تستخدمه في الشر. وفيريا بتقول له انها تجيبه له من البحيره وكل اللي عليه انه يروح لها هناك. ساعتها ميرلين بيخرج ويستدعي التنين ويخليه ينقله للبحيره علشان يسترجع السيف، والتنين بيحذره من الدمار اللي ممكن السيف يتسبب فيه لو وقع في ايد شريره، وبيأكد عليه انه بعد ما ينهي مهمته دي يخبيه في مكان امن. فعلا فيريا بتخرج من البحيره وتدي السيف لميرلين. وتاني يوم الصبح كانت جوين هربت ليون، بس بيطلع عند الماده السحريه اللي كانت مورجانا حطها لها في العصير علشان تسيب اثر وراها ويعرفوا الطريق اللي مشيت منه ويوصلوا لارثر ويقتلوه. وبعد شويه كانت جوين وصلت لارثر بس جنود مرغوز كانوا وراها وبيهاجموه. وساعتها ميرلين بيرجع المغاره ياخد السيف ويقتل بالجنود دول، وفجاه بيوصل لانسيلوت وبيرسل
ويساعدوهم في الهروب، وبيروحوا حصن قديم يستخبوا فيه لغاية ما يرتبوا أمورهم. وهناك أرثر بيشوف الطاولة المستديرة، فبيجمع كل اللي معاه حواليها وبيعاملهم بمساواة وبيتفق معاهم على حماية كاميلوت. ساعتها أرثر بينصبهم كلهم فرسان نبلاء مع إنهم مش من عائلات نبيلة ولا حاجة، بس قلوبهم ونيتهم كانت خير وعندهم مبادئ نبيلة. وما كانش حد من كل دول يعرف إن ميرلين بيتمتع بالسحر غير لانسيلوت. وتاني يوم بيروحوا القلعة علشان يقضوا على مورجانا ويدمروا كاس الحياة. وميرلين ولانسيلوت كانوا مع بعض لما ميرلين بيقتل جندي منهم، كان متفاجئ إن قتلوا بالسهولة دي. وبيدخلوا القاعة اللي فيها الكاس ويتواجهوا مع عدد كبير من الجنود الخارقين تاني، في الوقت اللي كان أرثر بيحرر أبوه الملك من السجن. ولما ميرلين كان خلاص قضى على كل الجنود وهيوصل للكاس، مرغوز بتظهر وبترميه بعيد. وكانت المعركة دايرة في القلعة بين فرسان أرثر وجنود مرغوز. ساعتها جايوس بيظهر وبينقذ ميرلين من ايدين مرغوز وبيديله الفرصة انه يجري على الكاس ويرمي الدم اللي فيه على الارض علشان يدمر الجيش بتاعها كله، لان بمجرد ما دمهم يقع من الكاس هيتبخروا. فعلا ده اللي بيحصل، ومرغوز كانت اتصابت في راسها بشده، ومورجانا بتجري عليها علشان تساعدها بس بتلاقيها في حاله حرجه، فبتغضب وبتصرخ وبتقول لميرلين ان دي البدايه لسه. ومع كل صرخه ليها كان جزء من القاعه بيتهد لغايه ما بتنتقل من المكان وتتبخر هي واختها. وميرلين بيقدر بحكمته وقواه السحريه اللي محدش كان يعرف عنها حاجه انه ينقذ كاميلوت. وفي الاخر بياخد السيف وبيروح يغرزه في صخره في الغابه ويسحره بحيث ان محدش يقدر يسحبه من الصخره غير ارثر. ولغايه هنا بتنتهي مغامره ميرلين المره دي. تفتكروا بقى مورجانا هتعمل ايه تاني؟ وهل هتتراجع عن طريق الشر اللي بدأته ولا هتكمل فيه؟ وهل هتعرف ان ميرلين هو اقوى ساحر في التاريخ ولا لا؟ طب ارثر هيلاقي السيف ازاي ويسحبه من الصخره امتى؟ كل ده هنعرفه في الجزء اللي جاي. لو عجبكم الجزء ده ما تنسوش دعمنا باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا اشعار بالجزء الجديد.